يتقولون عني هنا في القصر بما لا أطيق سماعه. ماذا يقولون؟ أن سيدي الأمير أصبح عبداً لنزواتك. ويحك، لست أنا من أقول، بل هم من يقولون. ماذا بعد؟ اعفني. قولي. أن تعلق الأمير في حبك واستجابته لنزواتك ستورده موارد التهلكة. أصار الحب في إشبيليا إثماً يعاقب عليه؟ هذا ما تسمعينه في القصر؟ سمعت غيره عندما ذهبت لزيارة رميك بن حجاج. ماذا يقول رميك؟ رميك لا يقول، بل ينقل ما يقولون. ماذا؟ يستنزلون عليك اللعنات لأنك تورطين الأمير في ضروب المتع والاستهتار. أترين مني هذا يا شهد؟ لا، لقد ثقل علي سماعه، وثقل علي أن أنقله إليك. فهل الجواري هن من يتقول؟ الجواري والحجاب ورجال القصر يتهامسون عندما أمر بهم، كأنما يريدوني أن أسمع. لا أريد أن أسمع بعد. أسمعك من العود ما ينسيك ما قلت. لا، بل أذهب لحجرتي. أيكبل ابن عمار ويوضع في سجن في ديار أنت أميرها وولي عهد ملكها؟ ما كبلك الأمير ولا سجنك الملك، بل سوء فعلك وسفاهة قولك. لا بأس، لا بأس طالما أتيت بنفسك لفك قيدي وإخراجي. سأفك قيدك وأطلقك، ولكن أتشترط علي؟ لا أشترط، إنما هو أمر الملك. بماذا يأمر مولاي المعتضد؟ بأن تغادر إشبيليا. ماذا؟ ما سمعت؟ أتطيق فراقي؟ دعك من هذا. لا أريد حكم أبيك الملك، بل حكمك. لا حكم لي في هذا الأمر. تخرج من هذا السجن وتغادر إشبيلية كلها. إلى أين؟ أنت تختار. إلى باجة أو شلب لأكون قريبا. لا باجة ولا شلب ولا حتى رندا، فهي في مملكة إشبيلية وفي سلطان أبي، فإن بلغ إليك أمر بقتلك. إلى هذا الحد؟ أرى أن تسير إلى سرقسطة. سرقسطة في أقصى الأرض؟ حياة في أقصى الأرض خير لك من قبر هنا في إشبيلية. إلى متى؟ إلى أن يرجع عن هذا. قد لا يرجع، وأني أكتم أمنية في نفسي. لا تجهر بها وإلا أمرت أنا بقتلك. لن تفعل ولن تقدر على هذا، فلا يقتل امرؤ بضعة من نفسه. تبا لك ولنفس تطيق بأن تكون بضعة منها. لن أفعل، ولكنني أحذرك أن أبي سيفعل إن بقيت. أعرف هذا، فقد قتل ابنه بيديه ولن يتردد في قتل خليل ابنه الآخر. اصمت. سأصمت وسأفتح فمي في سرقسطة. سيلقاك ملكها ابن هود بما ترجوه منه. وماذا أرجو منه غير كأس مليئة بالخمر ورأس مليئة بالأحلام وشوق بالرجوع إلى إشبيلية؟ سأفتقده. أيها السجان،
فك قيدي لأودع الأمير. ليس عبثا تسميتك بصاحب الوزارتين يا ابن زيدون. مكرمة أسبغتها علي يا مولاي. بل اكتسبتها بحسن فعلك، فما أوفتك في سفارة إلا وأحسنت أداء ما أرسلت له، وإن أولي الأمر يقبلون منك لحسن سياستك. بل يقبلون لأنني أخاطبهم باسمك يا مولاي. لا تراوغ يا أبا الوليد، فأنا أدرك أنهم كارهون لي، يتمنون زوالي وزوال ملكي. مع هذا فإني أوفدك إلى ممالك الأندلس وأنت عارف بما فيها. ولا أحسبهم يستجيبون. فلتكن ندهة أخيرة مني قبل أن يصبح الخطر داهما. هذه لابن حبوس في غرناطة، وهذه لابن الأفطس في بطليوس، وهذه لابن ذنون في طليطلة، وهذه لابن جهور في قرطبة، أما هذه فلابن هور في سرقسطة. أخشى أن تمنعني الحرب الدائرة بين الإسبان من بلوغ الشمال إلى بطليس وسرقسطة يا مولاي. ما بك يا ابن زيدون؟ ما عهدتك تتوانى عن أمر طلبته منك وإن كان فيه خطر. وأنت يا ابن قرة، ما بك تلتزم الصمت، لا تبدي رأيا إلا إذا انتزعته منك انتزاعا؟ الأدب في حضرة الملوك يا مولاي. فقل رأيا. لا أريد أن أثبط همة الوزير ابن زيدون فيما كلفه به مولاي، لكن أيا من هؤلاء لن يستجيب لما في هذه الرسائل، واعذرني في قولي هذا. بعد أن توضحه. الملوك البربر لن يضعوا زمام الأمر في يد ملك عربي، وملوك العرب ينازعونك ملكك. لست أدعو لهذا بين بربر وعرب أو بين عرب وعرب، بل لأن مملكة إشبيلية أعز ممالك الأندلس، والمعتضد بن عباد أقوى الملوك فيها، والأقوى يقود ويسود. وإن كنت تراجعت عن إخضاعهم بالقوة، إلا أنني أدعوهم إلى التحالف بالمهادنة وحسن تدبير الأمور. امضي يا ابن زيدون، امضي في رسالتك، وعليهم عاقبة ما يختارون، فإنها كما قلت ندهة أخيرة بحسن القول لا بصريل السيوف. على بركة الله. السلام عليكم. وعليكم السلام يا محمد. وهذا ولي عهدنا يتمنى لك التوفيق في رسالتك وحسن المقصد. أي مقصد يا مولاي؟ إني موفد أبا الوليد في سفارة إلى ملوك الأندلس، أحدثك عنها بعد وداعه. لقد ودعت ابن عمار منفيا خارج إشبيلية، وها أنا أودع ابن زيدون. لا تجمع هذه إلى تلك. إلى أين تدفعون بهم في هذا الليل؟ نخلي القلعة والدير ممن فيهما، إنه أمر الملك سانكو. أما أنت سيدتي والدونة ألفيرا فبإمكانكما أن تبقيا، أو نؤمن عودتكما إلى قشتالة. نحن سجينتان إذن. لا يا سيدتي، إنما حفاظا على حياتكما. لا أرى أن أخي الملك يكترث لحياتنا أو حياة غيرنا. إنها الحرب ولها أوضاعها. سأبقى في الدير ولا أغادره. لك ذلك، وأرجو أن تكون صلاتك
لنصرة سيد الملك سانكو لتعود الأمور إلى ما كانت عليه، ويرجع المؤمنون ليملأوا هذا الدير بصلواتهم وتراتيلهم. لم تنفرين مني؟ بعد كل ما سمعت وتسأل؟ قول يذهب به النسيان. لا، ربما أنت تستتر منه بالإمارة وبملك أبيك، لكنهم يلوكونني بألسنة حادة. أتراني حين أمد ذراعي لضمك أمد نفس اليدين لهدم ملك بني عباد؟ من أنا لأهدم أو أبني؟ من أنا لأفسد أو أصلح؟ فأنا لست إلا جارية عندهم. كفى يا اعتماد، أنت الآن أميرة إشبيليا التي تفسد أميرها بنزواتها. اللعنة عليه، جعل الناس يكرهونني. أما سمعت قوله تخيرتها من بنات الهجان رميكية لا تساوي نعالا؟ قول من هذا؟ أحقا لا تدري؟ قول صفيك وخليلك ابن عمار، وقد سر بين العامة يرددونه. تبا لك يا ابن عمار، لو أنني أطاله بيدي لقطعت لسانه، لا بل قطعت رأسه. فما يمنعك؟ بعد الشوق، فلقد نفاه أبي خارج إشبيليا. يريحني هذا إلى أن أراه مقتولا أمامي. بعد خضوع قبيلة مسوفة عادت صنهاجة إلى التوحد، وهذا جل ما كنا نرجوه. أترى أن الإمام ابن ياسين يقف عند هذا؟ لا، سيبعث الدعاة إلى غمارة وبرغواط والزناتيين وإلى أنحاء المغرب كله، فإن استجابوا إلى دعوة الحق أمنوا، وإن استكبروا واستعصوا السيف بيننا وبينهم. ليس لكم طاقة على حربهم. الله ينصر جنده. ومن يقود الحرب على القبائل المرتدة؟ تكثرين من الأسئلة في أمور ليست من شأن النساء، وغيرك لا يفعل. أترى أني مثل بقية النساء؟ لا والله، لست كبقيتهم. أيها الرجال، هيا تبعثوا بمجموعة من الفرسان إلى غمارة، ومجموعة إلى برغواطة، ومجموعة إلى الزناتيين، وأرجو من الله سبحانه وتعالى أن يمدكم بعونه فيما أنتم ساعون إليه، فإن القوم إن أخذتهم العزة بإثمهم قد تقتلون بينهم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العظيم. أمرك أيها الملك. لما تتمنطق بسيف إن كنت لن تجرده؟ يا سيدي، ظهوري بين الجند بدونه في حرب يجعلني غريبا عنهم. أما بيت المال فنوليه اهتمامنا لتسيير أمور جهادنا والإنفاق منه على حاجات الناس، ويقدم شأن الجهاد والإعداد له على غيره من أموال الزكاة والصدقات والأعشار. والجزية أيها الإمام؟ ليس في بلاد المغرب ذميون تؤخذ منهم الجزية، بل وثنيون أو مرتدون عن الإسلام، وهؤلاء يقاتلون. إلا من أسلم وحسن إسلامه، ومن تاب وصدق في توبته. إنكم أيها المرابطون قد جاهدتم أنفسكم حق جهادها، ورجعتم إلى فيء دينكم الحنيف،
وإن رجع من بعثنا بهم بالدعوة بخير ما نرجوه للقبائل، توحد المغرب سلما تحت راية الإسلام. وإن صدوا عما ندعوهم له فأمامكم الجهاد تستعدون له. أخشى أن يقتربوا بزحفهم من طليطلة يا مولاي. الحرب فيما بينهم وفي ممالكهم، فلماذا يقربون ساحتها من طليطلة؟ كل منهم طامع في طليطلة، فإن ارتدت الرماح عن صدور بعضهم البعض ستوجه مجتمعة إلى طليطلة. لست بغافل عن هذا، لست بغافل. سأحصن طليطلة كما لم تحصن من قبل. هذه رسالته؟ بعث بها من منفاه في سرقسطة. وما فيها؟ استرحام بأن يعفى عنه ويؤذن له بالعودة إلى إشبيلية. هل أقرأ رسالته عليك؟ أإلى هذا الحد أثرت رسالة ابن عمار فيك لتتشفع له؟ لا أرجع عن قرار اتخذته يا ولدي. يبقى ابن عمار بعيدا عن إشبيلية، فإن عاد إليها قتل. هذه حال الأندلس، ومنذ فارقتها لا أذكرها إلا بقلب ينفطر. ما بك يا يوسف؟ ألمني ما سمعت عن هذه الحال التي آلت إليها بلاد الأندلس، وكأنما تلك الديار تستدعي فتحا آخر. فتحا آخر؟ ماذا تقول يا يوسف؟ انطلق الفتح الأول من هنا، من بلاد المغرب. ليست حال بلاد الأندلس بأسوأ من حالنا هنا في المغرب، وإنك لتشتط وتضرب في الغيب. ربما. ما ترى فيما سمعت أيها الإمام؟ نطق ابن تشافين بما ألهمه به إيمانه. في يفاعتي رحلت إلى الأندلس وجلت في ديارها، لكنني رجعت بخيبة رجاء، إذ وجدت أن عقد الإسلام انفرط وأن راية الإسلام نكست. لا بد للأندلس أن تعود إلى واحة الإسلام. فترى أن الجهاد في سبيل الله لا يتوقف على حدود بلاد المغرب القصوى. ليس للجهاد حدود يا ابن تشافين. ما راقني أمر صدر عن أبيك الملك كهذا الأمر. أحقا يؤلمك فراق ابن عمار إلى هذا الحد؟ كم مر على ابتعاده؟ لا أدري. بل تدري، بضعة شهور وإنك تحسبها. كفى. قد أسعدني ابتعاد ابن عمار عنك، ويشقيني أنك تتشفع لرجوعه. ليته يرجع لينفذ فيه حكم أبيك الملك فيقتل. قلت لك كفى. أنا ذاهب إلى جواريك. إن لم تكن منادمة ابن عمار فالتسري بالجواري. لا أعدل الدنيا كلها بك أو بقربك، ولكنني سأتركك حتى تصفو نفسك من هذا العقل. كيف ستحكم مملكة وأنت بهذا الضعف والرقة؟ أعددنا لهجوم الغد يا سيدي. ليكن هجوما كاسحا ننهي به القتال بهزيمة ألفونسو وبقايا جيشه. لن يكون الأمر صعبا، فجبهة الملك لا تدعوه بالملك، فما هو إلا مقاتل مهزوم. وإن جبهته تتفكك ودفاعاته تنهار. يجب أن يحسم الأمر غدا. يخلد الجند إلى بعض الراحة
ليكونوا على استعداد مع فجر الغد. يلزمنا وقت طويل لإعادة رص صفوف جيشنا. منذ شهور ونحن ننسحب من موقع إلى موقع، وفي كل موقع نخلف كوما من الجثث. لقد خارت عزائم الجند. أنا لن أنهزم يا راميرو. لن تهزم يا سيدي، ونعرف عزمك وبأسك في الحرب، لكنك لست في مواجهة مع أخيك سانكو، فوراء كل منكما جيش وجبهته متماسكة بينما جبهتنا مفككة. يا سيدي يا مولاي، لما لا نرسل إلى أخيك الكبير الملك سانكو من يستطيع الوصول إليه فيقتله فينفرط بمقتله جيشه. كم تبعد طليطلة من موقعنا هذا؟ أيشغلك أمر طليطلة ونحن في هذه الحرب؟ أسألك فترد علي بسؤال؟ إنها أقرب ممالك الأندلس إلينا. كم تبعد عنا؟ أدركت مقصد سيدي الملك، وكنت كثير الذهاب إلى طليطلة. حدثني إذن عن ابن ذنون هذا. ألن يتوقف هذا القتال حتى ينتشي أخواك الملكان من دماء الإسبان المسفوكة، أو يقتل أحدهما الآخر ويستولي على ملكه. يا لإسبانيا لمن تركها أبي فرديناندو، ولن يغفر له الرب هذا. في النهاية طليطلة هي المسلك الأيسر. يا سيدي، ما سمعت من قبل بما تتحدث به الآن. في كل حرب يا راميرو حساب للنصر يقابله حساب للهزيمة، وأنا لن أهزم في النهاية، وبين الهزيمة والنصر مدى واسع للكر والفر. لما لا تباغتهم بالهجوم؟ يا راميرو، بقي ورائي من الجند لا يكفي للهجوم، لا عددا ولا قدرة على القتال. سانكو يحاربني بجيش قشتال الذي أعددته أنا وأبي، وأنا أقاتل بجيش نافار وليون. اسمع يا ابن شليب، أريدك أن تذهب إلى طليطلة وتمكث عند صاحبها ذي النون، تمهد لما حدثتك عنه. أرجو أن لا تضطر إلى هذا يا سيدي. خذ معك من يحرسك في الطريق، ودعهم يرتدوا عنك عندما تبلغ غايتك. أجل يا سيدي. سأمر بالجند أشد من عزيمتهم قبل أن يطلع عليهم النهار الدامي. لا ترجع إلى هذا، قد نسيته حين رددت إليه رسوله ومزقت كتابه. إني مبغض لابن عباد، أما وابن زيدون على هذه الصورة. هو رد لما جاء به. أهون علي أن أسلم قيادي لواحد من الملكين الإسبانيين وأن تبقى طليطلة في تبعية قشتالة من أن أخضع للمعتضد ابن عباد، فلا تعد لمثل هذا الأمر. الأعداء داخل الأمة أشد عليها مما تلقاه من أعدائها. ما أردت أن أرجع بهذا من بعثة بعثتني بها يا مولاي. خيبة الرجاء. ما استجاب أحد منهم طيلة هذه الشهور وأنا أتنقل بينهم في ديار الأندلس. ما وجدت إلا الصد. فليصدوا عنهم سيوف الإسبان غدا حين يهاجمونهم في دورهم وفي قصورهم.
أجهدناك يا أبا الوليد، أجهدناك في أمر لا طائل منه، فحاول أن تنسى. وهل أقدر يا مولاي؟ قد يأتي يوم تذكرنا فيه سيوف الإسبان ما نغفله أو ننساه. الإسبان منشغلون بالحرب فيما بينهم، والخطر على الأندلس كامن بين أهله. يتحالف على الأندلس خطران: خطر أهله عليه وخطر أعدائه. ماذا ترى أيها الوزير فيما يجري في بلاد المغرب؟ تأتينا بين الفينة والفينة أنباء من هناك لا نتبين حقيقتها. إنها ديار بعيدة يا مولاي، وما عدنا نعرف الكثير عنها. فإن أرسلناك تجول فيها وتستطلع أمرها لعلها تكون لنا ذخرا فيما قد نواجه. إني طوع أمرك يا مولاي، ولكن فإن كنت يا مولاي بدلا من ابن زيدون. لماذا يا ابن قرة؟ ألأنك من البربر؟ ولأن ديار المغرب صحراء قاسية، فابن زيدون لن يطيق قسوتها، فقد اعتاد التنقل بين الملوك وقصورهم. أما هناك فالقوم فيها يتسمون بالبداوة والخشونة، وأنا أعرف بتلك البقاع وأهلها منها. ما لنا ولكل هذا؟ ما آلت الأندلس إلى هذه الحال، وما صارت المغرب إلى ما صارت إليه، إلا حين جعلنا من البحر بحر فصل لا بحر وصل، فانقطعت أخبارنا عنهم وانقطعت أخبارهم عنا. جهز نفسك يا ابن قرة. قتل الدعاة وجاهدت لأنجو لكي أخبركم، أما الدعاة إلى القبائل الأخرى فلا أعرف شيئا عنهم. علمنا ما حدث لهم، أنت نجوت، أما هم فقد قتلوا. ما ترى أيها الإمام؟ ما يأمرنا الله به. لقد بادرنا بالدعوة فردت الدعوة وقتل الدعاة، ونحن الآن بين أمرين: الفئة الباغية التي تتمسك بجاهليتها، وأنتم المرابطون تتوقدون حماسا لحماية الأمة والعودة بها إلى طريق الحق وتوحيد الصفوف. لقد استنفذنا الدعوة بالحق والقول، وحق علينا الجهاد بالسيف. قد يبدو لكم أن أصحاب الباطل أطول باعا وأكثر جمعا، إلا أن أصحاب الحق أثبت قوة وأشد. يعد للزحف والجهاد إلى أن نبلغ إحدى الحسنيين، إما النصر وإما الشهادة. مولاي، أهلا بك يا محمد. أقلقني عدم وجودك في مجلسك بعد أن دعوت لانعقاده. أتعبني الجلوس على ذلك الكرسي يا محمد، اشتقت إلى صهوة حصانه. قد لا تفهم هذا الشعور إلا إذا جلست زمنا على ذلك العرش. فماذا إن دعوتك للركوب؟ محمد، كنت على حصاني وسيفي مشرع في يدي وغبار المعارك منعقد فوق رأسي، فإلى ماذا تدعوني؟ هذه غير تلك. غير تلك؟ حسن، إذن مرهم بأن يسرجوا الخيل. هيا. لا تلزم بمباشرة القتال بنفسك أيها الأمير. ولي الأمر يجب أن يكون على رأس القوم في كل قتال، فكيف تريدني أن أتخلف؟ بل تبقى مع رهط من الرجال في الديار، فلا نعرف ما يكون إن ابتعد الجميع عنه. حرمتني مما تتوق إليه نفسي. تدبير شؤون الناس من الجهاد أيها الأمير. وأنت أيها الإمام؟ أنا أسير إلى ما أراده الله لي.
لقد شحذته لك. ليت النساء يشاركن في هذا الجهاد. أما كنا في صدر الإسلام يفعلن؟ ما تفعلنه لإعداد الرجال وشد عزائمهم هو من الجهاد. من يقودكم؟ الإمام ابن ياسين بنفسه. وأخوك الأمير؟ طلب إليه الإمام البقاء في الديار لرعاية شؤونها وحمايتها. اسمعي يا زينب، قد تطول هذه الحرب ويطول غيابي. أتصبر عليه إلى أن ترجع سالما بإذن الله. أو أرجوك لا تقلها. استفردتني أيها الأمير ودعوتني دون غيري. حرمت من الخروج في هذا الجهاد وكنت أعد السيف له. أما الآن فأنت الذي ستخرج في هذا. لما أيها الأمير؟ ولست خير من يصلح له. هذا ما أوحت به نفسي إليك فلا تسأل. أيها الأمير، لما لا تقلده للإمام ابن ياسين؟ لن يقبل، ففي هذا السيف أثر من الملك. فلأخيك أبي بكر؟ لا أنحاز إلى أخي في هذا الشأن. فلغيري ممن هم خير مني. أراك على غير ما ترى نفسك به، وقد ألهمني الله على هذا. أيها الأمير، قد يثير هذا غضبا عليك وعلي. إنها أمانة في عنقي حفظتها زمنا وأنقلها لمن يحفظها بعدي. هذا السيف لم يجرد إلا في نشر الإسلام وإعلاء كلمته، فلم أبقيه في عتم الصندوق؟ وأنتم خارجون في هذا الجهاد تمنيت أن يكون في يدي، أما وأني متخلف عنكم فليكن في يد تشرعه لما هو له. دعني أقلدك إياه ولنخرج إلى القوم. أقر لك بالفوز يا محمد. لنرجع يا ولدي، يبدو أنه تعب الكهولة. ما كنت لأغادر قبل أن أطمئن، وجئت مودعا. هل حننت إلى ديار أجدادك يا ابن قرة؟ بل هي لهفة لخدمة مولاي الملك فيما انتدبني له. في النفس ما فيها يا ابن قرة. يهمني معرفة ما يجري في تلك الديار. ألا أحمل من مولاي الملك
ما أبلغه إلى أهلها؟ يكفيني الوقوف على أحوال أهلها. وأنت يا ابن زيدون، ماذا تحمل إلينا من أنباء؟ أنباء عن حرب ملوك الإسبان يا مولاي. انتظر لنفرغ من وداع ابن قرة لأتلقى الأنباء بهدوء وروية. لا جدوى من مواصلة القتال يا سيدي. لم يبق لدينا إلا قلة من الجند وهم خائر العزائم. لا أسلم بالهزيمة. لن تسلم بالهزيمة، إنما يجب أن تبقى حياً حتى تعاود الكرة وتحقق النصر. لذا يجب أن تتوارى من أمام جيش أخيك حتى تحافظ على حياتك، فحياتك هي الضمانة الوحيدة لتوحيد الإسبان وتحرير إسبانيا. أما إن واصلت هذه الحرب سأقتل. إن سانكو لن يقبل ولن يرتد إلا بهذا. تنصحوا بالانسحاب؟ لن يقبل سانكو بعودتك إلى نافار وليون. لن يقبل إلا بأن تقتل أو أن تستسلم وتسلم له مقاليد الأمور. لن أفعل! إذن فافعل ما أشرت به عليك. لقد بعثت باليهودي إلى طليطلة ليمهد لك الطريق هناك عند ابن ذنون. كنت أفكر بالهزيمة قبل أن تقع. طليطلة، إنها طليطلة. طليطلة يا راميرو. ليس هناك ما أضيفه على ما قلت. أيخوض الملك ألفونسو حربا وهو يفكر بالهزيمة ويبحث عن ملجأ مسبقا؟ لم تنتهي الحرب بينهما، هي جولة ولست أتنبأ بنهايتها. وإن انهزم ألفونسو يلجأ إلى طليطلة؟ ليعد لجولة أخرى تكون الحاسمة. لا تقدر طليطلة أن تمده بعون. ليس هذا مطلبنا، بل أن تهيأ له إقامة لمدة محدودة. ولما اختار طليطلة؟ هنالك وشيجة تربط سيد الملك بطليطلة، وربما تربط الإسبان كلهم بها. قد كانت عاصمة وحاضرة ملكهم قبل أن تنزلوا أنتم المسلمون بها، ولكن قد تغير ذاك الزمن. أجل، تغير، وأنا أدفع له الجزية. فإن جاءك لغير الجزية؟ سيلقى الإعزاز والتكريم وما يليق به. فإن تمكن من أخويه سانكو وغارسيا واستعاد ملك أبيه سيحفظ لطليطلة وملكها هذا الفضل. نرحب به في كل حين، ونرجو ألا يأتينا منهزما بل منتصرا. ماذا ترى في الأمر كله؟ لا أزيد على قول مولاي. هيئوا للرجل مكانا يبيت فيه. مولاي، أردت أن تسر لي بأمر. أرتاب في هذا اليهودي يا مولاي، فقد كان يأتينا بإيهاب التاجر يجول بتجارته في بلاد الأندلس، فكيف صار رسولا موفدا من ملك الإسبان ألفونسو؟ هؤلاء قوم يتقلبون مع تقلب مصالحهم. أرى خطرا في تقريبه أو إبقائه يا مولاي. ما هو إلا فرد يبحث عن ملجأ لملك مهزوم. ألحق به ولن أقتله، ولكن بقاؤه حيا فيه خطر. لن أسمح له بالعودة إلى نافارا وليون ولو مهزوما. إن بقي حيا يا سيدي
بعد هزيمته هذه لن يكون ألفونسو بعد هذا اليوم إلا رجلا شريدا، وأن لم يطله سيفي فسيجد منيته بسلاح آخر. انقل للقادة أن يهيئوا الجند لمتابعة المسير، وسأذهب إلى دير قلعة تورو. إذن فلتصحبك ثلة من الحرس. لقد خضعت كل هذه البلاد لي، فممن الخوف؟ من الغدر يا سيدي. إذن أصحبك أنت وكلة معك. الملك سانكو قادم إليكما. ما الذي يريده منا؟ لا يسأل سيدي الملك ما الذي يريده من لقاء أختيه، أو ربما كنتما تنتظران ألفونسو. الملك ألفونسو لم يعد ملكا يا سيدتي، فقد انهزم من المعركة بعد أن اندحر جيشه، وهو الآن هارب شريد، والأمر كله لسيدي الملك سانكو، فانتظر قدومه. قربنا طليطلة. لا آمن للمسلمين في بلاد الأندلس، وابن ذنون هذا أكثرهم مكرا. نجد ملجأ آمنا في بلاد الإسبان بعد ما حدث. ليس أمامنا إلا طليطلة، فلا تعيقني بهواجسك. أعيدكما إلى قشتالة. لن أغادر قلعة تورو. وإن أمرتك؟ لا أخالف وصية أبي أيها الملك. قد ولاني قبل وفاته أمر الأديرة، وقد اخترت لإقامة هذا الدير ولن أغادره. في قشتالة الكثير من الأديرة. أريد أن أكون بعيدة عنها وبعيدة عن أمور الحكم، وألتزم وصية أبي. أما أوصى أبونا بمملكة نافار وليون إلى ألفونسو؟ فأين هو الآن؟ لن ألتزم بوصية ملك أخطأ، وأنا القائم بالأمر. أمرك قائم على الممالك وليس على بيت الرب. لا تخادعيني يا أوراكا، فإنني أعرفك، وما تشبثك بهذا المكان إلا لأنك تدبرين أمرا له شأن بالممالك والحكم. ما الذي أدبره غير الصلاة للرب أن يحفظ إسبانيا؟ أن يحفظ إسبانيا؟ لمن؟ لألفونسو؟ إنك تميلين لألفونسو، أعرف ذلك. فأين هو؟ لم يكن قتل، فهو شريد في أرض إسبانيا. أن يحفظها لأهلها أيها الملك، وأن يقيها شرور هذا التنازع بينكم. لم يعد هنالك من تنازع، فألفونسو قد هزم، أما غارسيا فسيخضع. اسمعي، سأدعك تفكرين بالأمر ولن أرغمك، بل أن ترجعي إلى قشتالة بمشيئتك. أخضع لمشيئة الرب أيها الملك. سيلهمك الرب الصواب الذي أدعوك إليه. وأنت يا ألفيرا؟ أكرر ما قالت أوراكا.